مذهبنا، وسهلا به وتحيي مراحبنا. نقله باسم هالمرجع تفضل وافلح بعزنا، نقله باسم هالمرجع تفضل وافلح بعزنا. احنا الديوان العامر ويرحب بضيوفه، احنا الديوان العامر، احنا الديوان العامر، رحب بضيوفه، احنا الديوان العامر. سيدنا بشار العيسى من اهالي البصرة، منطقة حي الحسين الحيانيه. الشيخ ابو نزار. الشيخ ابو فاضل.